الكيكة السكسي رزق. حقيقي الكيكة دي اسمها كيكة سكسي، مش عشان هي كيكة شوكولاتة وبس، لا، عشان طعمها سكسي بيشهي. دقيق لكل الأغراض، وحطينا عليه السكر المحبب العادي، وحطينا عليه بودرة الكاكاو، وبعدين نزلنا بالبيكنج باودر، البيكنج صودا، ورشة ملح بالمضرب اليدوي العادي. وتقلبي كل ده كده بشويش لحد ما تضمني وتتأكدي ان كل المكونات بتاعتك دي اللي هي المكونات الجافة اندمجت كويس جدا جدا مع بعض. اوعي تستعجلي، الكيك عايز صبر وعايز هدوء وعايز روقان. وطبعا مش هقولك قد ايه كيكة الشوكولاتة محبوبة. خش على المكونات السائلة: بيضة كبيرة، وبعدين زيت نباتي، وبعدين حليب كامل الدسم، كامل الدسم، ركزي معايا، وبعدين هنحط معلقة صغيرة من الفانيليا السائلة. بالمضرب بقى اليدوي بتاعك وتضربي كل ده. انا المضرب بتاعي 5 درجات، عملته على درجة رقم 2. بنتأكد واحنا بنضرب كويس انه كل المكونات بتندمج مع بعض لحد ما تختفي المكونات اللي هي الجافة وسط المكونات السائلة، وتبدأ تظهر لك الكيكة بتاعتك على شكل عجين. انا طبعا بدأت استخدم الاسباتيولا عشان اقلبها كويس علشان اتأكد ان المكونات الجافة بتندمج كويس مع المكونات السائلة. كده فل. نزلت بمية مغلية. الحركة دي بتضمن لك النجاح الهايل لكيكة الشوكولاتة بتاعتنا او الكيكة السكسي. فضلت اقلب المية لحد ما تندمج كويس قوي مع العجينة بتاعتي بكل مكوناتها. واول ما اتأكدت انها اندمجت وبقت تمام التمام والدنيا معايا اخر حلاوة في البقلاوة، خلاص كده ببقى مطمنة انه ان شاء الله الكيكة بتاعتي هتنجح. هتلاقيني حطالك كل التفاصيل في الديسكريبشن، ويا ريت لو لسه ما عملتيش سبسكرايب للقناة تعملي، وشير بقى للوصفة، وانا متأكدة انك هتدعيلي. طبعا انا ضد هدر اي لقمة طعام حتى لو كانت اقل من عقلة الصباع. فاخدت كل اللي كان موجود في الراسين بتوع مضرب الكيك بتاعي وبدأت انزلهم بالسباتيولا في العجين علشان احنا ضد الهدر. ده سبب رئيسي. والسبب التاني ان ده جزء من المكونات المعيارية. يعني ايه؟ يعني حاجة الكيك بتحتاج انها تتوزن على الميزان بالجرام. فطبعا اخشى جدا او اخاف يعني بالبلدي انه المكونات يحصل فيها خلل، فبعد كده ما اخدش النتيجة اللي عاوزاها. قلبت كل ده كويس تاني مع بعضيه، وانا كده خلاص خدت كل اللي في الجوانب واللي نزل من الدراعين بتوع المضرب الكهربائي بتاعي، وشايفة انه العجين بتاعي ظابط وتمام التمام زي ما قلت لكم من شوية. ولوز العنب ادي شكلها عن قرب. طبعا اللي بتصور كل الوصفات اختي وشريكتي اسراء، هي مصورة محترفة، وده شكل العجين بتاع كيكة الشوكولاتة السكسي. جبت بعد كده رشاش الزيت، وادي قالب الكيك بتاعي الألمونيا. واحلى قوالب للكيك هي الألمونيا، متستخدميش حاجة تانية. بفرشة الزيت، وبدأت اطمن ان توزيع الزيت تمام في قالب الكيك بتاعي من كل الجوانب. مهم جدا عشان مفيش حاجة يحصل لها تكتل، ونبقى مطمنين ان شاء الله الكيكة هتخرج من القالب بسلام وامان. نجيب بعد كده الكوكو باودر او بودرة الكاكاو. انا جبت الماركة الاسباني ونرشها. انا اللي برش بايدي واسراء اللي ماسكة بالايد التانية. نبدر القالب وبعدين نصب عجينة الكيكة بتاعتنا فيه. انا سخنت الفرن قبلها بحوالي 10 دقايق على درجة 180. بصبه طبعا زي ما انتوا شايفين. انا طبعا بقول لكم الريحة خلتنا فطسنا من الجوع. دخلتها الفرن وبعدين جبت مية حطيتها تغلي وحطيت عليها الطبق العميق ده. نزلت بالدارك شوكليت بتاعتي، اي ماركة، بس يا ريت يا جماعة ماركات صناعة محلية. ونزلت بعد كده بكريمة الخفق، وبدأت بقى يحصل حمام تسييح الشوكولاتة عشان بعمل جليز. الجليز ده اللي هي الطبقة اللماعة اللي هفردها على الكيكة بعد ما تستوي.
تقليب كده والنار تبقى هادية، وهتلاقوني حاطالكوا كل حاجة في الديسكريبشن، ويا ريت تعملوا سبسكرايب للقناة وتعملوا لايك وشير للوصفة. كده السمك بقى تمام والذوبان بقى زي التمام وزي الفل. يلا بقى نعمل ايه؟ ننزل بالحليب، حليب برضو كامل الدسم، تقلبتين 3 والدنيا حلوة قوي. نزلت بمعلقة فانيليا وبدأت أطفي النار. ليه طفيت النار؟ عشان أنا مش عايزة الشوكولاتة تتحرق. طبقة الجليز بقت جاهزة، أخدها وأركنها بعد كده على جنب. كده السمك بتاعها رائع بالنسبة لي. المكونات بتاعتي بالشعرة. ادي الكيكة استوت والقالب بيتكلم وبينطق وبيقول كلوني كلوني يلا بسرعة. في طبق التقديم قلبت الكيكة بتاعتي، وبعدين بعمل ايه؟ بخبط لها تك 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 تك، انزلي يا قمر يلا يا حلوة. بسم الله، تحفة. يلا بقى نحط طبقة الجليز. انا ما كترتش الجليز عشان كانت المكونات عندي قليلة شوية، لكن انا هحط لكم مكونات جليز تكفي الكيكة بالكامل. نرش الجليز كده بمزاج. ومهم قوي اني اقولك ان بتسيبي الكيكة تبرد وبعدين تنزلي بالجليز. ليه يا دكتور ايمان؟ علشان الجليز ما يخترقش الكيكة ويطريها زيادة عن اللزوم. حاجة كده بقى شغل فاخر ومن الأول والآخر، واللي عايز ينافسني ويتحداني يجي يتحداني عشان تشوفوا النتيجة وتبصوا على التسوية بتاعتها من جوه. اللهم صل على كامل النور سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. في طبق التقديم، ونبدأ بقى ندوق وناكل. طبعا مين يشهد للعروسة؟ أكيد أنا. يلا ناكل من جوه الحل.